تحياتنا جنرال. مساء الخير. تفضل. مساك. بدي مسي بالخير على ميشيل بوسليمان وعلى وسام صباغ. خليك. تفضل. سعد مساك. بخير، حيش تقاطعوني اذا بتريدوا. مش عم نقاطع، عم نقول لك مساء الخير. عم نتصل لاقول كلمتين للفنان وسام صباغ. الله يسلمك. يا خيي انت شو طلعك على فيوتشر؟ لا يا خيي معقول راسك انت تقعد سنين عنا بالمحطة وبأول فرصة دغري هذا بتروح على فيوتشر؟ لا معقول؟ لا، ما انا بعدني لا يمكن، ما انا بعدني عندكم استضافة. ما هون يا خيي التلفزيون الي وما خليت حدا ما رحت لعنده ببرنامج خدني معك، انه ما في حلقة مع العماد عون طلعوا معك خدني معك. ان شاء الله. انا ابنك ومردك. انا بتمنى جنرال، بتمنى بدي انت هذا حكي، هذا طارق حكي جنرال، بس خليه يرد عليك، خليه يرد عليك بس. جنرال بتمنى، انا سبق وحكيتك بهالموضوع، بس ناطرك الك تكون جاهز يعني ان شاء الله. هيدا تجاهل. طيب خلص، تجاهل مرفوض.